البارح هبطت الحومه ومشيت للقهوه، مشيت قعدت مع اصحابي، قعدت نتفرج فيهم قاعدين يلعبوا في Free Fire ويحكيوا على عباد مش مهمين. يا اخي فجاة تذكرت في وسط القعدة اللي انا انسان مهم، قلت اكيد باش ندخل نلوج على روحي، باش نلقى العباد قالبين عليا الدنيا وقاعدين يهدوا في الماسونيه باش ترجعني تراه. يموت بالذاك يموت. باهي باهي، دوب ما تسكرت ال chaîne نتاعي نسيتوني بعد العشرة يفك علينا. قمت نخرف انا في حكاية فما حد مهتم بها، خليني نمشي نشوف فيديوهات عملوها عليا العباد في غيابي. جيت نفيق بواحد منكم حكي عليا في ظهري هكا بعد ما مشيت بالخايب، راني يوتيوبر تونسي اختفت قناته، كاتب في التصويره نتاع الفيديو لا يفوتك، معناها يجيب معلومات حصرية يمكن انا بدي ما نعرفهمش على اختفاء ال chaîne، وجاب اكثر من 1000 vues، معناها normalement جاب حاجة كياسه. انا جيت باش نحكي عليكم على اليوتيوبر امين ولا امين كي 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 اليوتيوبر. لحظة يا ولدي، عاود عاود، شكون؟ امين ولا امين كي كي كي. يا ولدي شكون امين ولدي، وشكون امين كي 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 ولا شنو؟ جاب ربي الاسم مكتوب اكبر من راسك في الفيديو. اليوتيوبر اختفت قناته بضربة خامدة، انا من المتابعين. جاب ربي تتبع فيا، معناها انت تتبع فيا وعيطت لي امين، ربي يستر، معناها كان جيت ماكش تتبع فيا الله اعلم شنو كنت تقول. ما نعرفش علاش يا guys اختفت قناته بضربة عين، وكون نلوج عليه يقول ما انا نلوج على قناة في اليوتيوب. بي اسمعني اسمعني، هدي اعصابك واحكي بالشويه باش نجموا نفهموا بعضنا، لازم عيط لي امين ونتكلم وداخل بعض بالشويه. صحيح هي انا ما نعرفش يا guys باش نقول لكم اختفى، هو ممتاز ومحتوى تحكي. يرحم والديك عايش خويا، كان تشوف انت قدكش ممتاز، ما ريتش كيفك صاحبي في اليوتيوب التونسي اقوى من هكا ما فماه. هي ما مازلت ما قلتلنيش لتوا علاش كاتب لا يفوتك في التصويره، شنو هي الحاجة اللي فاتت العبيد وانت عرفتها، تو مازلت ما قلتلناش راه. انا جيت نكتب امين جيت كي مازال يعاود فيها امين، دي ماكش ناوي تحشم يا معلم، عامل فيديو كامل وكاتب لي اسمي في العنوان وعامل capture لل chaîne وقدامك في مكتوب فيها اسمي ومازلت تعيط لي امين. يا معلم لك الدرجة ليه برجولية صاحبي زلطت فيه الفيديو هذايا على الاخر. اسمعني يا ولدي شو نقص شو نقص والله شو نقص، شو نتعدى الفيديو اللي بعده خاطر برجولية مازلتش تعاودها مرة اخرى امين، هذه باش تشد البون يا لاني هذه. نكتب امين كي كي كي. الفيديو الثاني بعنوان متابعين مالك هجموا عليا. باي علاش هاجمين على الطفل وليه؟ اش عمل لكم؟ خويا خلينا نعمل طلة، كان طلعت انت ظالمهم صاحبي رانيش نسبك معاهم، كان طلعوا هما ظالمينك صاحبي نطلب منك السماح. للي مش فاهم الحكاية، هذا مالك وهو يوتيوبر تونسي عنده فوق 40K وما شاء الله عليه، تعرف برشا في الفترة الأخيرة. الحمد لله الكل توفيق من عند ربي، وما بعثنا المرة هذه ان شاء الله باش نعاود نعمل ارقام اكثر من اللي عملتهم المرة اللي فاتت، وكالعادة اللي مش عاجبه موضوعي وكلامي. يوتيوبر تونسي جاب 15,000 abonnés في شهرين كاو، والفيديو ذا بالرسمي عملته لسبب واحد، وانه انا حليت ال chaîne بتاعي خاطر شفت مالك وعجبتني الفكرة، اما اللي ما توقعتوش كمية السب والكره اللي جاني بر. باهي نفسر لكم الفيديو فيسع فيسع باش ما نبقاوش نضيعوا في الوقت. الطفل هذا يقول لي هو هبط فيديو وحكى فيه عليا كيفاش انا نجمت نجيب ارقام محترمه في فترة سريعة على الاخر. يا اخي بعد ما تسكرت ال chaîne نتاعي فما برشا جاو هجموا عليه وبداو يسبوا فيه، ها باش نشوفوا عليه. اسمه لؤي جيمر، اعمل لي هاك خذيته بعين وقناته تهك، ما تقارنش روحك بمالك، برا غاير منه، اللطف تغلي الغيرة تذهب بالشيرة. وزيد اوصل بعد حكاية. اللي فهمته تو من الفيديو انه بعد ما تسكرت ال chaîne نتاعي العباد جاو قالوا له اللي انت حاسده وخذيته بعين هذاك علاش ال chaîne نتاعو تسكر. لحظة ما تطلعش بالرسمي انت خذيتني بعين، انا نقول شبيه. ليه الوليد انا حكيت لكم في الفيديو اللي فات على الاسباب اللي تسكرت عليها ال chaîne، انا واحد من الناس ما يقلقنيش، حتى الفيديو اللي العباد كتبوا له فيه commentaire ريتو انا وفيديو cute معناها ما قلقنيش، وكاو اللي يحب يحكي عليا اللي يحب يهبط لي فيديوهاتي في التيك توك اعملوا اللي تحبوا، امور الفيديوهات حلال عليكم خويا. وكاو كان معكم مالك من قناة مالك.